أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله الأحد الأعلى الأكرم الإله الأول الآخر الظاهر الباطن البارئ البر البصير التواب الجبار الحافظ الحسيب الحفيظ الحفي الحق المبين الحكيم الحليم الحميد الحي القيوم الخبير الخالق الخلاق الرؤوف الرحمن الرحيم الرزاق الرقيب السلام السميع الشاكر الشكور الشهيد الصمد العالم العزيز العظيم العفو العليم العلي الغفار الغفور الغني الفتاح القادر القاهر القدوس القدير القريب القوي القهار الكبير الكريم اللطيف المؤمن المتعالي المتكبر المتين المجيب المجيد المحيط المصور المقتدر المقيت الملك المليك المولى المهيم المولى المهيمن النصير الواحد الوارث الواسع الودود الوكيل الولي الوهاب الجميل الجواد الحكيم الجميل الجواد الحكم الحي الرب الرفيق السبوح الصيد الشافي الطيب الشافي الطيب القابض
الباسط المقدم المؤخر المحسن المعطي المنان الوتر